هلو شباب بنات، شخباركم؟ طبعا اليوم 14/1/2019 وعيد ميلادي. كل عام وانا بخير وانتم بخير. تفضل من فدوى لحياتك، ماكو احد عندي بغلاتك، ما شفت باي بشر حالاتك غير ذوب وانتهي بحظاتك وما ارتاح الا وياك. طبعا اللي يحب يشوف المفاجأة واللي كان منتظره لحد هذا اليوم يدخل بالتعليقات، اكو رابط يدخل عليه ويشوفني.